اليوم صحايبي، هاي سلعة جديدة propre نظيفة، راك فاهمها. مرحبا بكم خوتي. عز الدين واش نعطيك خويا؟ واحدة، تفضل يا حبيبي، مرحبا بك، الله يبارك. صح، انا نجيب الدجاج يومي كما نقولوا، كل نهار كما نقولوا، ساعة ب 40، ساعة ب 45، راك فاهمها. وقانع بالشيء اللي عطاني ربي، راك فاهم. ديما ديما العبد يعاون زواولة شوية قادروا يشريوه منا، راك فاهمني. وان شاء الله كيما نقولوا نبقاو ديما كيما هكا، ديما كيما نقولوا نجيبوا الدجاج ونساعدوا الناس، ويومي كيما نقولوا، وانا يومي نجيب الدجاج يومي، ساعة ب 40، ساعة ب 45، ساعة من كيما نقولوا des fois ب 55، des fois من، راك فاهمني. وماذا بيا نبقى ديما كيما نقولوا، ديما نجيب الدجاج ان شاء الله، راك فاهم، ديما والسلعه ديما عندي يومي كيما نقولوا، كل مرة ب prix، وقانع بالرزق اللي عطاني ربي كيما نقولوا، بالشي اللي كان، ساعة 1000، ساعة 2000 في الحاجة وندور، وكيما يقول لك البركة في القليل والمشتري يقدر يشريه. وكما يقول لك عندي les clients والفوا بيا، يومي عندي هنايا كما نقولوا، يومي des clients تسمى ما يومي يومي عندي، يجوني حتى من البعيد، ما يا كما نقولوا يومي يومي عندي les clients، فاهمه. وماذا بينا كما نقولوا نزيدوا نوسعوا في التجارة تاعنا. ماذا بيا الناس الكل كنت تقدر تساعد تطيح في les prix شويه. نقول انا كيما نقولوا للتجار، دور اخويا دور، شي قليل ودور، راك فاهم، même المشتري يقدر يشري، وانت وسيك تقدر تخدم وتدور وتجيب سلعه يومي جديدة وتدور وتدور، مش تبقى قانجها كيما نقولوا دجاجه ب 100 بزاف، مشتري ما يقدر لاش 100,000 دجاجه صحيبي، 45 ل 100 différence كبيره، راك فاهمها. دور اخويا، ندور ب1000 ب2000 normal، وتخدم كيما نقولوا la quantité، وناس تجي وتشري و normal، والحمد لله اخويا، الحمد لله ونحمد ربي، يا بشي قليل ونحمد ربي، الحمد لله.